زي طيزي. حلو، ممكن تبعت لنا صورة لطيزك بس لنعرف حالنا وين رايحين؟ شو هذا؟ ايه علم المانيا؟ انت الماني؟ لا انا جاي. بتكره السوريين؟ شو بامي ورز؟ ليش بدي اكرههم؟ شو اطيب اكلة عندك؟ اكل الخرا. هلا اذا انا متت تحت القصف انا عم بزني، بموت زاني او شيء؟ بتموتي كرنيبة. ما زال في قصف، ليه راكدة ورا نياكي؟ خلص وقفوا هيجان يا اخي. لما ببص لوشك واشوف الجمال ما بصدقش الناس. انا ببص لوجهي بألحد. انا انشأت دين جديد لكن سري، لا اعرف كيف اسوق كرمال استقبل الاعضاء الجدد. الانسب الحل يلعن دينك عرس. بتحب الأرمن؟ شو هالأسئلة هيدي؟ بتحب الأرمن، بتحب الشيعة، بتحب المسيحية، بكرهكم كلكم مين ما كنتوا تكونوا. مع أو ضد جواز الإنسان بكلب؟ مع إنه الإنسان ما عادش يتجوز وينقرض بأسرع وقت. ليش اللبنانيين يسبون الحكومة؟ مين قال لك الحكي؟ حكومة مقيرة مثل هي ليش بدنا نسبها؟ مشتاقة لخطيبي، مش عارفة انام، وإذا تسألني وينه يا رب شي صاروخ بالغلط ينزل عليها هي وخطيبها يا ترامب. ليش الحية ما عندها طيز؟ بدك تسألها. من هم دروز؟ ناس عم يتكرروا للأبد. بتفكر تألحد؟ أبدا. حلو. قطعت كهرباء.